فاش كنسمعوا الدوبامين كنفرحوا، ولكن الدوبامين ماشي كله زوين. هو المسؤول على السعادة، هو المسؤول على التحفيز، وحتى على التقلبات المزاجية. الدوبامين فيه جوج ديال الانواع. نبداو بالجانب المظلم من الدوبامين اللي هو الدوبامين الرخيص، اللي كيجي من مشاهده الافلام الاباحيه، من ال scroll في الفيديوهات ديال السوشيال ميديا، وحتى ملي كتاكل شي حاجة اللي فيها السكر المصنع، وبصفه عامة من العادات الخايبة اللي كتعطيك واحد المتعة لحظيه. في حين الدوبامين اللي مزيان كيفرزو العقل ديالك فاش كتحقق الاهداف ديالك، فاش كتريني، فاش كتستمتع بشي محادثة مع شي واحد، وفاش كتكون مقاتل على ال business ديالك وكتشوفو كيتطور نهار مور نهار. ودابا الهدف هو كانسان باغي يطور راسو، خاصك تقلب على توازن، ما تغرقش في الدوبامين الرخيص باش ما توليش مدمن عليه، لان الخلاص كيكون بانه تركيزك ووقتك كيمشي، وما كتقدرش لا تخدم لا تحقق اهداف كبار ولا تطور راسك. الخيار ليك، اذا كنتي واجد باش تركز وتاخذ الخيار الصحيح، شارك هذا الفيديو وخلينا نبنيو سعادتنا وتحفيزنا بطريقة صحيحه.